الانسان ان انا واقف كده، فاول ما دخلت القاعه بستعمل القاعه كده. تمام؟ طيب كلمه بان ما تقولش يا مهند، اختصار لايه؟ ولازم هم ما تقولوش كلهم. مش محمد. طب ده حاجه حلوه ان الناس عارفه. اختصار لايه؟ هي جو. انت بايخ. حركه بانوراميه، يعني ينفع ان انا اعمل كده وبرضه الانسان ينفع يعمل كده. فاختصار لكلمه بانوراميه اللي هي بان شمال، بان يمين، تمام؟